لقد كان صباحاً جميلاً في تلك البقعة الساحرة من أدغال بورما الاستوائية، وتحديداً أقصى الغرب، حيث يقع إقليم أراكان الذي تسكنه الأغلبية من مسلمي الروهينجيا. كان الطفل الصغير حسن قد ابتعد عن قريته بعض الشيء، وصعد إحدى الأشجار العالية يحاول أن يجني ثمارها. استطاع حسن أن يسقط ثمرة تين ناضجة في يده، وهم أن يأكلها، ولكن ظهر فجأة قرد صغير. خاف حسن ورجع إلى الخلف، ولكن سرعان ما تبين له أن القرد صديقه، فضحك حسن بينما عاد القرد ليختفي ثم يظهر فجأة وكأنه يلعب مع حسن. وهنا أعطاه حسن الثمرة الناضجة عن طيب خاطر. كان هذا عندما سمع صوت إطلاق نار عال. جفل القرد واختفى، وسقطت العصا من يد حسن أسفل الشجرة. حسن الآن يجري بأقصى سرعة نحو قريته، بينما من بعيد تتعالى أصوات الصراخ، فيقف حسن متردداً، ثم يجري مرة أخرى نحو القرية، ووصل أخيراً إلى مشارفها ليشاهد بيته يحترق وحوله جنود يضحكون، ومن وسطهم راهب بوذي أصلع الرأس أسود القلب. ولكن ما لفت انتباه حسن وجعله ينتفض أنه وجد على الباب سلسلة حديدية تعمد الجنود أن يضعوها ليمنعوا أي أحد من الخروج. رجع حسن خطوة إلى الوراء في رعب، فكسر بقدمه فرعاً صغيراً، فالتفت نحوه الجنود والراهب البوذي الذي أشار إلى جهته، فانطلق الجنود نحو حسن. حسن الآن يجري بأقصى سرعته، وخلفه الجنود يطلقون تجاهه الرصاص بين الحين والآخر. كان حسن يعلم الدغل جيداً، وانطلق تجاه نفس الشجرة التي أتى منها، ثم صعدها في سرعة ومهارة، وسكن بين أفرعها وسط أوراقها يكتم أنفاسه بيده. بينما وصل جنديان، قام أحدهما بتفقد الأثر، بينما الآخر أمسك عصا حسن وأخذ ينظر لأعلى. حسن لا يتحرك، تكاد تفضحه ضربات قلبه العالية، واجتمعت حبات العرق حول جبينه في كثافة، بينما أشار الجندي لزميله إلى أعلى، فأطلق عدة رصاصات على الشجرة، ومن وسط الشجرة صرخ القرد وقفز إلى شجرة أخرى. وهنا نظر الجنديان إلى بعضهما البعض، ثم انطلقا في طريقهما. نزل حسن من الشجرة والتقط عصاه، وأسند ظهره إلى جذع الشجرة يتنفس الصعداء، ثم نظر إلى أعلى الشجر، حيث هبط على أحد الفروع طائر منقار القرن. أنزل حسن بصره ليجد أمامه الراهب البوذي ينظر له في كراهية بالغة، وفي يده سيف طويل. ابتلع حسن ريقه في رعب وتجمد في مكانه من الخوف. رفع الراهب سيفه لأعلى، ولكن قبل أن يهبط به سمع صرخة القرد، فجفل ونظر لأعلى لتسقط على رأسه ثمرة تين جافة. وهنا استغل حسن الموقف، فضرب يد الراهب بعصاه وأسقط سيفه، ولما رفعها مرة أخرى نزل الراهب على ركبتيه متوسلا. ولكن صوت أقدام الجنود جعلت حسنا يطلق ساقيه للرياح مرة أخرى. الراهب يقف ويصرخ في الجنود ويشير في اتجاه حسن. حسن يجري ويجري بلا توقف، ثم يقفز في النهر ليغوص فيه، تتبعه رصاصات الجنود. بنغلاديش، هكذا تقول اللافتة الحدودية التي يقف بالقرب منها حسن في حالة مزرية، وبجواره صحفي أوروبي الملامح. كلنا متعاطفون مع طائفة الروهينجيا، ولا أحد منا يرى أن ما تفعله حكومة ميانمار هو من الإنسانية. ولكن هل الروهينجيا بريئون؟ هذه العصا بيد هذا الصبي تظهر أن العنف لم يكن من طرف واحد، فهل نسكت حتى تصبح العصا سكيناً؟ هل نريد فعلاً أن نشهد ظهور الإرهاب في هذه المنطقة؟ وهنا نظر له حسن في يأس،
وسحب يده من يد الصحفي، ثم نظر في اتجاه الشرق وكأنه يتذكر عائلته التي قضت نحبها ووطنه الذي تركه خائفا يترقب. बाप दादा भैयन बहिनन तू वैनो